السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس المستوى الثالث ابتدائي نيفو سي او 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون عندنا ديال إكخيغ، غادي يكون عندنا إكخيغ لا فان دان ريسي. إذا كما قلنا عندنا في كوكليكو نيفو سي او 2 عندنا هذا الدرس هذا ديال إكخيغ لا فان دان ريسي. غادي نشوفوا كيفاش ممكن نكتبوا واحد لا فان ديال واحد لو ريسي. إذا تيكون عندنا واحد لو ريسي ما كاملش، غادي نحاولوا نكملوه ولا نحاولوا نكتبوا ليه داك لا فان ديالو. اذا نشوفوا كومون سا فونكسيون. اذا داك المره كنا شفنا لو ديبي ديال واحد الغيسي، دابا غادي نشوفوا لا فان ديال الغيسي. كنا ديجا قرينا هذا النص هذا ديال كاوكوغا، اذا غادي نكملوه دابا. غادي نشوفوا لا فان ديال هذا الغيسي ديال كاوكوغا، نحاول نقراوها ونحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. Kawokura se réveilla au premier rayon du soleil. Les fées étaient partis, mais elle avait laissé leur curieux tissu affreux. Kaokura emporta le filet des fées chez lui après à s'en servir. Depuis cette nuit magique, les Maoris pêchent beaucoup de poissons et mangent chaque jour à leur faim. إذا كما تلاحظوا كنا ديجا قرينا هاد النص هذا ديال كاوكورا، شفنا كيفاش كان هو واحد مشى زاد به واحد الباطو ديالو ولا داك الباك ديالو، زادت به لواحد الجزيرة وتما خرجوا ليه واحد لي في وبقاو تيدوروا به وبداو خرجوا ليه وبداو تيصيدوا ليه خرجوا واحد الثوب اللي فيه دي تخو وصيدوا ليه واحد الحوت، واحد دي حوت ماجيك. اذا هذا الاخر ديال هذا الغيسي هذا تنشوفوا كيفاش كاوكوغا فاق مع الشمس، مع يلاه بدات تطلع الشمس وهذوك لي في لقاهم مشاو وخلاو ليه داك التيسيو اترو. ومن ديك النهار هذا قالك لي ماوري بيش بوكو دو بواسون اي مونج chaque jour à leur faim. إذا نشوفوا السؤال الأول قالك quand se passe cette scène, rappelle-toi ce qui s'est passé avant l'unité 9 et 10. إذا غادي نشوفوا شنو داز عندنا في l'unité 9 و 10 فاش هضرنا على لو غيسي هذا الديبي و ميليو و لا فان هذا ديال هاد لو غيسي هذا. إذا كجواب على هاد السؤال هذا لا scène se passe à l'aube. إذا دازت في الفجر au lever du soleil. السؤال الثاني قالك sur quoi nous informe cette partie de texte. علاش تتجاوبنا هاد لا بارتي دو تكست et nous informe sur la fin de l'histoire. تتجاوبنا كتقولنا بأن عندنا هنا la fin de l'histoire. السؤال الثالثة قال comment trouves-tu la fin de ce récit. كيفاش لقيتو هاد la fin de ce récit. شنو غادي نحاولو نجاوبو، كل واحد يحاول يدير cette fin m'a apprécié beaucoup. عجبتني بزاف. علاش عجباتك؟ حيت هاد لو بيشور هذا كتشوفوا كيفاش في لافان ديال هاد بقى عنده داك التيسيو اترو وكاع داك لي ماوغي اللي كانوا ما تيلقاوش كيفاش يصيدوا وكذا كانوا تيغلبهم الجوع. من ديك النهار هذاك يعني في الاخر ولاو تيصيدوا بزاف ديال الحوت وما بقاوش تيجوعوا كاع. Quatrième question, قالك relève la phrase qui indique la fin de l'histoire, justifie ta réponse. إذا شنو هي لا فراز؟ كل واحد غادي يحاول. أنا شفت بأن دوبوي سيت نوي ماجيك، يعني من بعد هاد لا نوي ماجيك اللي دازت les Maoris pêchent beaucoup de poissons et mangent chaque jour à leur faim. يعني من بعد داك لا نوي ماجيك اللي دازت اللي جاو فيها لي في وجابوا ليه هذاك التيسيو اترو وصيدوا ليه داك الحوت الدوغي. اذا من ديك النهار هذاك صافي ولات الامور مزيانه. اذا هذه تتبين لنا لا فان ديال هاد لو ريسي ولا ديال هاد ليستوار هادي. اذا نحاولوا دابا ندوزو لاكتيفيتي نيميرو 1. قالك remet en ordre les parties de ce récit. إذا غادي نحاولوا نرتبوهم من A B C D. غادي نحاولوا شكون هي الأولى، شكون الثانية، شكون الثالثة وشكون الرابعة. غادي نشوفوا لا سيتوياسيون إنيسيال يعني شنو هي البداية و سويت ديفينمون وشنو غادي يوقع من بعد و سيتوياسيون فينال باش غادي تسالي. إذا كيما غادي نحاولوا نقراو ونشوفوا شكون الأولى. Mais à un virage, la voiture dérape, le pilote de la coccinelle perd le contrôle d'automobile qui quitte la piste et heurte un arbre. Les voitures sont toutes rangées sur la ligne de départ. Les concurrents s'élancent après le signal. Chaque pilote essaie de prendre le contrôle de la course. Soudain, une petite voiture en forme de la coccinelle se détache du groupe et s'élance à une vitesse
hallucinante au milieu d'un gros nuage de fumée. Les spectateurs stupéfiés fixent la voiture toute cabossée. Un dame est-il arrivé, mais voilà que le pilote sort par la fenêtre de la voiture. Apparemment, il n'est pas blessé, mais sa voiture est hors d'usage et elle doit abandonner la course. إذا كما تتشوفوا هنايا عندنا واحد السباق ديال واحد الطوموبيلات وغادي تبان واحد الطوموبيل اللي الشكل ديالها بحال واحد الكوسينيل. إذا باش غادي يبدا لنا هاد النص هذا غادي يبدا فاش كانوا في لا ليني ديبار. إذا بي لي فواتور سون توت رونجي سور لا ليني دو ديبار. إذا هذيك هي الأولى. Les concurrents s'élancent après le signal. Chaque pilote essaie de prendre le contrôle de la course. إذا الثانية شنو غادي يجي يوقع؟ سويت ديال ليفينمون غادي يوقع سودان واحد الوقيته هذاك هو الميليو ديال الغيسي سودان. Une petite voiture en forme de coccinelle se détache du groupe et s'élance à une vitesse hallucinante au milieu d'un gros nuage de fumée. إذا في ديك الوقيته هذيك واحد لا فواتور اللي بحال الكوسينيل غادي تخرج من الجروب وغادي تمشي بواحد لا فيتاس وراها الدخان ديال الفومي ديالها. من بعد في الفيراج اذا غادي نمشيو لأ هي الثالثه. قالك مي ان فيراج فواحد الفيراج هاد لا فواتور غادي تخرج على السباق وغادي يفقد لو كونترول ديال الطوموبيل ديالو اللي غادي تكيتي لا بيست. اذا لو بيلوت دو لا كوسينيل بير لو كونترول دو لوطوموبيل كي كيت لا بيست اي انه غادي تضرب في واحد الشجره. اذا ومن بعد لا سيتوياسيون فينال هي لي سبيكتاتور ستوبيفي فيكس لا فواتور توت كابوسي. Un drame est-il arrivé, mais voilà que le pilote sort par la fenêtre de la voiture. Apparemment, il n'est pas blessé, mais sa voiture est hors d'usage et elle doit abandonner la course. إذا في الآخر شنو وقع؟ البيلوت ما وقع ليه والو ولكن الطوموبيل ديالو تفرشخات ما بقى فيها والو. إذا السيتوياسيون انيسيال شنو هي A بلوتو هي B هما فاش كانوا لي فواتور فاش كانوا في لا ليني دو ديبار. إذا هذيك هي لا سيتوياسيون انيسيال. سويت ديال ليفينمون هي فاش خرجت لينا داك لا فواتور اون فورم دو كوسينيل وفي الفيراج فاش غادي توقع ليها فاش غادي يفقد التوازن ديالو لو بيلوت. اذا لا كوسينيل بير لو كونترول دو لوطوموبيل. اذا غادي يكون عندنا سويت ديال ليفينمون غادي يكون فيها عندنا دو والسيتوياسيون فينال هي فاش غادي يفقد هي فاش غادي تكون عندنا فيها 3 اي 4 فاش غادي يبيغ لو كونترول ديال لوطوموبيل وغادي تخرج على السباق وغادي تضرب في داك لاغبر وغادي تولي اور دوزاج. اذا هذيك هي لا سيتوياسيون فينال. ندوزو لاكتيفيتي نيميرو 2 و اكتيفيتي نيميرو 3. بالنسبه لاكتيفيتي نيميرو 2 قالك imagine une fin heureuse à ce récit. Perdu dans la nuit noire, Jean n'arrive pas à retrouver son chemin et continue de marcher sans savoir où il va. Il tend l'oreille à la recherche de voix humaines. Or, il n'entend que des cris d'animaux et le bruit de vent qui souffle dans les arbres. Tout à coup, alerté par le son d'un moteur de camion qui passe, il devine que la route n'est pas loin. Il se précipite en courant vers la source du bruit. إذا كما تشوفوا هنايا هذا واحد الولد اللي ولا واحد الراجل اللي بقى إلي بيردو في واحد البلاصة ما عرفش الشومان ديال الطريق ما عرفش منين يمشي وبقى وتودر في واحد البلاصة وبقى تيسمع بأنه تيسمع الصوت ديال البشر ما سمع والو. واحد الوقيتة قالك غادي يسمع واحد الصوت ديال الموتور وغادي يعرف بأنه قريب للطريق. دابا حنا غادي نحاولوا نيماجينيو واحد لافان لي اوغوز يعني غادي نقولوا بأن هاد جون غادي يكون نيت في ديك الوقيته فاش غادي يكون سمع بأن ان موتور دو كاميون يكون قرب للطريق النيت غادي يوصل للطريق وغادي يلقى الطريق وغادي يهزو شي مول الكاميو ويديه تيوصلو للبلاصة ديالو. يعني حنا غادي نحاولو نيماجينيو واحد لافان اوغوز يعني اللي تكون سعيدة. بالنسبة لاكتيفيتي 3 قالك écrit un début et une fin à cette suite d'événements. إذن or un jour le chat aperçoit la souris sortant de son trou. Il s'approche à pas de voleur pour la surprendre. إذن عندنا واحد لو chat كما تتشوفوا
شاف واحد لا سوغي ومشى لعندو باش ياكلو باش يفاجئو. اذا غادي نحاولوا حتى هنا نحاولوا نكريو واحد الفان ديفينمون. اذا في هاد لا فان ديفينمون اما غادي نقولوا بان لو شا اترابي لا سوغي، يعني puis il a mangé، ولا ممكن نديرو بانه شد الفار وهرب ليه، ولا يعني غادي نحاولوا نديروا واحد لافان ديال هاد ليفينمون هادو. كل واحد غادي يحاول يكتب واحد لافان ديال هاد ليفينمون. هما ما داروش بان الفان واش اوغوز ولا مالوغوز. اذا حنا غادي نحاولوا نديروا واحد الفان ديال هاد ديال هاد لاكتيفيتي ولا ديال هاد لو ريسي هذا كما كان. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي écrire la fin d'un récit. خليت لكم لو شوا باش تكتبوا نتوما داكشي اللي بغيتو بالنسبة لأكتيفيتي 2 وأكتيفيتي 3. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان الدرس، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال الفيديو اللي عجبكم أكيد في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في صندوق الوصف، ولا ممكن تخليو لنا غير كومنتير. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.